السلام عليكم. هاي اولادنا ما شاء الله صار عندهم محلات هنا. شنو اسم ازيائك؟ ازياء الجوهرة. والله ازياء الجوهرة. وهنا حسن، شنو ازيائك اسمها؟ ازياء الملكه. والله حسن منور ما شاء الله، باع الملابس كلها حلوة. السلام عليكم. عليكم السلام. طبعا مشروع ناجح لاولادنا وشبابنا بهذا المجمعات اللي انفتحت الان، وشوفوا الازياء اللي عندهم، شجعوهم، دير بالكم على اولادنا، تعالوا سوقوا من عندهم، اسعارهم رخيصه. بيش هاي القمصان؟ كل من سعره يعني مناسب، يعني قماش الدرجة الاولى، احنا عندنا كله الدرجة الاولى، كل الماركة. تو اخذت منهم شغلات حلوة ونازكه، طبعا كل شغلاتهم حلوة ونازوكيه ومرتبه، وشبابنا نشجعهم لازم. كلش حلوة. الموديل. فديتكم. دليني. شلون اسعارهم هاي البدلات؟ احنا على 50,000. عمي ببلاش. هذا على الشارع. هو بس الخياط ب 25، الخياط وهاي القماش الهاي. يبيعونه هذا. والله عمي زين، اسعاركم رخيصه. تعال خل نروح يم علاوي. علاوي، شنو عندك بالله؟ راويني. تفضلي. لا لا تصير تفضلي. قدامي، راويني خل نشوف. من برا الملكه. ما شاء الله، شوف الازياء اللي عنده. تعال راويني الاسعار، شنو عندك الاسعار؟ تفضل حياك. هاي بالله البدلات شلون سعرها؟ على شلون؟ 30 ذنة. 30. حلو والله، يعني انت هسه شغلك جديد هذا. للاطفال. للأطفال، إي نعم. يعني ما يدوخون ان شاء الله، يجون هنا ما يشترون. يدوخون إن شاء الله. عمي شبابنا تعبانين على نفسهم، يعطيكم الصحة. أهلاً وسهلاً. ها. قطعينا صوري على الباب، على الملكه. أزياء عمي الملكة. يدللون، الجوهرة والملكة وحسن وعلاوي كلهم على راسي. الله يهديك. ما دام شباب جاي يتعب على نفسه ويشتغل يستاهل واحد يشجعه. شبابنا ابطال ابطال، تعالوا دعموهم واشتروا من عندهم. مشكورة ما قصرت. تدلل.